الحمد لله ماشي الحال. شو وجعك يعني؟ انا بريء. شكرا، ما في لا وجع ولا في شيء. شايفك مهموم، قلت قوم سايرة وخليك تتذكر البحر. شكرا شكرا. دخلك بدي اسألك، كيف صرت جذاب وحليوة هيك يغزل عيك؟ انا حليوة جذاب يا سيدي، كتر خيرك. تروح على المسبح وبخليك تسبح بالغميق. لك شو بدك انت وياه؟ بدنا راحتك، وقت اللي بتكيف منكيف وحق الجيرة. لك يا بعد اذا بتريد انت وياه، اذا بتريدوا. لا مهذب، شفت شلون طالع منه؟ اذا بتريد حشاد الذكر طالع من تمه مثل الكريمة. كريمة بس على شوكولاتة. اذا ما عجبك المسبح ناخذك على المراجيح. لك نزل ايدك انت وياه بقى. بحياة مرت خالي لا تخوفني، لا تلحقني مخطوبة. يا شرطة يا شرطة يا شرطة يا شرطة. لا تكون حريمة، روح على المراجيح مع الشباب، الدنيا امان على كفرتي. لك يا بعد هيك بقى، لك عمل لك بعد بقى. لك شو لك؟ شو طالعين سيران؟ وانت شو لك علاقة؟ والله ما بيقول عليه الشباب بدهم يتعشوا بالميدان. والله شو عملت؟ لك حاجة تعيط احسن ما افقعك كفين صورك صورها. لك بعد هيك يا اوعك زعلان. شو الزعلان؟ مخلة الله. لك بعد هيك يا شرطة. خلص شباب اتركوا الصبي. نتحلم عليه. خلص عندك بلا جلسة، كل واحد يقعد محله. تعال اقعد صوبي، انت بحمايتي. والله الصبح حلو. تروح على سوق الصابر واشيلك راس العبد. شرطة يا شرطة، مشان الله يا جماعة.